Le combo chocolat orange وما ادراك. انساو كاع les recettes de gâteau à l'orange وركزوا لي مع هذا. نخلط الفرينة وخميره الكاطو ونحطهم بجهة، وهنا غادي ندي تشينا بها بقشورها، نغسلها مليح ونقطعها لطريفات، نحطها في ال mixeur ونكسر عليها البيض، نسم ب la vanille، رشه ملح ونزيد السكر والزيت ونميكسي كلشي مليح. واسهل من هكذا ما كانش، والنتيجة غادي تكون خليط متجانس وثقيل. نزيد مغرف خل ونفرغ خليط السوائل على النواشف ونخلط بلا ما نبالغ، ونحط العجينة في un moule à cake ولا اي moule متوفر عندكم ما يهمش. ندير هذه الحركة بالسفود ونطيبها 40 دقيقة على 180 درجه. نحي le zeste d'orange بزوج طرق كيما راه مبين قدامكم، bien sûr اذا توفر عندكم le zesteur. ندي العصير تاع ديك تشينا وفي bol نحط الكاكاو، sucre glace، ال zeste وعصير تشينا، نخلطهم مليح حتى يتجانسوا. وهذه هي la base de ma sauce chocolat l'orange. وباش نمد النكهة والقوام la sauce نتاعي، ندي كمية من الوجدان بالحليب وزيدها على الخليط مع مغرف زبدة وندوب كل شيء، وهكذا غادي تتحصلوا على une sauce chocolat l'orange ما تقدروش تتخيلوا بنتها ولا ريحتها شحال شابين. وهذه هي الحاجة اللي خلات mon gâteau à l'orange متميز على اي recette كنتو درتوها من قبل. جربوه بلمستي ووجدنوه. À la prochaine.